بلغني أيها الملك السعيد أن الدرويش الثاني قال للمرأة: وما إن ركلت الأرض بقدمي حتى دوى صوت الرعد ولاح ضوء البرق وبدأت الأرض في الاهتزاز وساد الظلام. فصاحت الأميرة: انهض وانج بحياتك أرجوك. فصعدت السلم هربا، ولكن من شدة فزعي وخوفي نسيت خفي والفأس. وعندما قاربت على الوصول للقمة، رأيت أرضية القصر تنشق ويظهر منها الجني الكبير. ولما وصلت إلى الخارج أعدت الباب السري إلى ما كان عليه وغطيته بالتراب. وشعرت بأسف شديد عندما فكرت في الأميرة التي عاشت في هدوء وسكينة مدة 25 عاما قبل أن أزعجها، ووبخت نفسي على ما فعلت. واصلت السير حتى وصلت إلى صديقي الحائك. كان قلقا ومنتظرا عودتي وسعد برؤيتي، فشكرته وذهبت إلى غرفتي الصغيرة خلف المتجر. وبعد فترة قصيرة جاء الحائك إلي وقال: يوجد سيد عجوز بانتظارك في الخارج، ومعه فأسك والخفان، فإنه يبحث عنك. عندما سمعت ذلك بدأت في الارتعاد، وبينما نتحدث معا انشق الحائط وظهر السيد العجوز. إنه كان الجني. ووقتها هنا أدركت شهرزاد الصباح فسكتت عن الكلام المباح. وبكرة قصة جديدة. تصبحوا على خير.